زيغة الحمى، هلموا هلموا. صباح الخير في نهار جديد. اليوم نهار الماتش اللي باش نتفرجوا فيه بين تونس والسويد. توا direction ساعة أول بلاصة هما قالوا لنا عليها باش يتلموا فيها التوانسة، اسمها ماركو بلاتزا، بلاصة تلمينا فيها البارح 6 متاع العشية. اليوم باش نعاودوا نتلموا غاديكا، ومن غادي باش يجيو فما des bus موفرين حافلات ويهزونا direct لل stade. الجمهور الكل باش يبدا مع بعضه في ال point هذيك، ومن بعد باش نتقابلوا في الستاد. هذه الحومة اللي أنا نسكن فيها، حومة في وسط مونتيري، ولهنا شخت على ال vue، فما vue مزيان ورا الدار بالضبط فما جبل كبير. هذايا واحد من الجبولات اللي دايرة بمدينة مونتيري. نستنى كالعادة في الاوبر، direct نتقابلوا في ماركو بلاتزا. وصلنا توا لساحة ماكرو بلاتزا هذيا اللي موجودة في قلب مدينة مونتيري. لهنا توانسة ملمومين باش نلموا بعضنا الناس الكل، وما ثلاثة باش يهزونا الكيران اللي باش يجيونا لهنا direct لل stade. عملوا لنا مارياتشي لهنا، المارياتشي المكسيكية، ذي فرقة التقليدية متاع المكسيك، يعزفوا لنا هنا قبل ما ندخلوا للاستاد. شوفوا. أما الحالة واليوم في السياد بندزو، مازالوا بيبان ما حلوش، يحلوا 5. العباد جات لهنا كيما نشوفوا، توانسة، مكسيكان، السويد، العباد تحضر في رواحها قبل دخول الاستاد حكاية 5 هكاكا. مازالت الاجواء، وباش نعملوا برشا جو ان شاء الله. ان شاء الله بالطبيعة نربحوا، ان شاء الله يتعدى تروح مزيان ونربحوا، والباقي هاكم تشوفوا نحن عاملين اللي علينا، والباقي على الجوارات ان شاء الله ينورونا ويعديوا ماتش مزيان. وعلاش ليه ما فماش victoire، يعني واحد يربح. هاي جماهير السويد، جماهيرنا الغالية قاعدة من هنا، ونشوفوا لهنا شيرة التوانسة الكل، الناس الكل ملمومه لهنا. واحدة لل finale، allez allez forza ragazzi، allez allez forza ragazzi، يا واحدة واحدة لل finale. ابداع ابداع ابداع. جمهور كيف من هكا ما يستحقش يروح حزين، على الاقل تعادل، وكان مش تعادل بالطبيعة احنا نحبوا نربحوا. من الجمهور هذا اللي جاي يروح فرحان، يا جوارات يا صبري لموشي يا FTF يا الناس الكل برجولية جيبوا لنا الطرح في خاطر الجمهور اللي déplaça من العالم الكل باش جاي المكسيك. المكسيك راهي في اخر الدنيا، راهي ماهيش في الدورة، معناها ماهيش قطر ماهيش روسيا، قارة اخرى وعالم اخر ووقت اخر و décalage اخر. هاي وقيت ماكله توا، هذايا اسمه pan de elote ولا حاجة كيف من هكايا، حاسيلو كيما البانكيك كما شنيا فيها هكايا زوزه وظهر لي زبيب من داخل، حاجة حلوة باش واحد يشد روحه باش ينجم يبدا عنده طاقة و énergie باش يشجع، sinon يتيح له الهواء. يعني كبيرة على الاخر وتحسها مليانة، حتى كي تشوفوها هنا تحسها مليانة على الاخر. هاي. بسم الله. العدد نتاع جماهير السويد، اقسم ريتو قديش جماهير السويد، هذوما كلهم جايين يشجعوا في السويد. جمهور السويد جاي بعدد كبير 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 برشا، معناها نشوفوا لهنا هنا يعني بيناتهم، شوف الناس هذوما الكل جاوا تقريبا يشجعوا في منتخب السويد. ونحن نقولوا تساكر وينهم هما؟ تساكر ظهر لي خذاوهم الكل، شريوهم الكل. راني داخل توا، شوف البوابة اللي باش ندخل منها، عطاوني بوابه C B E وظهر لي D كان صدقني ربي. باش نشوف انيهم البوابات اللي يخلوني ندخل منهم. يعني حتى كان نشوف وراي، شوفوا الشيء وراي، يخسر 2-0 2-0 تونيزيا تونيزيا. يحكيوا على كاس العالم في قطر هكا العام، قال لي كيفاش ممنوع المشروبات الكحوليه، وقت اللي هي راهي صارت الحكاية هذيا في قطر. ستاد كامل تشوفوا فيه ورايا، مازلت كي دخلت تو، ستاد كامل زوز بيبان كهو. تخيلوا انتوما اكثر، فما 45,000 اليوم حاضرين، هذا اقل شيء، فيهم زوز بيبان. تخيلوا معناها باش واحد دخل روحه خرجت من خشمه. برجولية تنظيم خاطيهم خاطيهم التنظيم. انا ذي رايي، راهو فما حاجات باهيه مشيت صحيحه لهنا، اما ذي دخلت الباب jamais ريت انا خويا، عبارة واحد في حرب باش يدخل. زوز بيبان، 45 60,000 50,000 قداش جاو، زوز بيبان كهو. نمشيو توا لل porte 9، عندي لهنا في التذكرة porte 9. نشوفوا زعما باش نتلموا التوانسة الكل مع بعضنا والا لا. تو نتبع انا حسب هذا porte 10 هنا، هذا porte 10 واللي بجنبه من غاديكا porte 9. هو برجولية ستاد ظهر من برا مزيان، خلينا نشوفوه من داخل زعما نفس الزينة اللي من برا ولا لا، يعني مزيان زاد الداخل ولا لا. جماهير السويد موجودة بعدد كبير كبير على الاخر، ما تخيلتش انا نشوف معناها جماهير السويد بالعدد هذايا، عدد رانا نحكيو على اغلبيتهم هما معناها. يا P9 نجيو من هنا ندخلوا، خلينا نجربوا. Hello, yeah. Gracias. واخيرا دخلنا يا معلم، واخيرا، عذاب ازرق. واه باهي استاد من هنا لحد اللحظة باهي. لا خلينا نعمل طله من هنا ان شاء الله، خليوني نطل حتى طله من صغيره، خاطر ظهري انا قاعد الفوق. نجيو منا نعملوا طله لل terrain. Terrain عالمي كبير برشلونه، يخزروا له. Terrain مزيان على الاخر، terrain مزيان على الاخر. هذايا BBVA Stadium في مونتيري، terrain يعمل كيف. نزيدو نهبطوا اللوطة، terrain يعمل الكيف، كبير مزيان، التصميم نتاعو روعه، تيرانات المكسيك مزيانين بالكدا. شوفوا لهنا العباد توا هابطة اللوطه تتصور، برشا توانسة هابطين يتصوروا اللوطه. هذا هو ال terrain، واحد من اكبر الملاعب لهنا في المكسيك. هاي نمشيو ال virage، pardon، نمشيو شيرة ال virage. شدينا ورا ال cage توا هكا، déjà الجوارات هبطوا يسخنوا. هاو déjà هنايا قدامي هذوما جواراتنا يسخنوا لهنا، ونحن هنايا هذايا ال virage نتاعنا، virage تونس، شوفوا لهنا هذايا، ومن غاديكا السويد، ونحن من الشيرة هذايا، وباش يتعبى مازال مازال. دخلت الرجال، هيا يا رجال يا قلوب الشمال، وال virage ولحة. اوه forza ragazzi، forza ragazzi، on va gagner، allez allez forza ragazzi، oui كلاش. ولا تونس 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 تونس. الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن، إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. حماة الحمى، يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. آه! آه! ماتش ماهوش تاع مهيب الشام. الماتش هذا ماهوش تاع مهيب الشام، ماهوش تاع مهيب الشام. Grave، صبري اللموجي grave. نبداو واضحين، مش حكاية clubiste ولا مكشخ. Gardien ما لعبش حتى CAF، CAF ما لعبهاش، هز بطوله اكاهو، يلعب محلي. شنو معناها تحطه انت في كاس عالم؟ هذه نحب نفهمها انا، هذه ما فهمتهاش. عندك صبري بن حسن، عندك لعب Coupe du monde U17، تلعب مع صفاقس، تلعب مع l'Étoile، علاش ما تدخلش دحمان؟ لعب CAF و Champions League مع ال CSS، عليه تحرقوا كيكه، تحرقوا حتى يكون باش يولي حارس باهي ويشد بلاصته في المنتخب، تحرقوا تحطوا في كاس العالم direct في ماتشات كبار. بالطبيعة ينجم يعمل لك des fautes كيكة graves، يعمل لك des fautes graves، هو تنجمش تلوم عليه. ما تحطوش في ماتشات هكايا، ماتشات الكبار هذا ما يلعبش، حط gardien عنده خبره. وليه على الاقل، وليه وليه اكبس روحك يا شامخ. سب يا رب يا رب. هيا يا شامخ هيا. هذا ال première mi-temps باهي، 2-1، على الاقل ماركينا but، على الاقل واحد بالغصه باش يردوه بالغصه. نشوفوكم deuxième mi-temps ان شاء الله، على الاقل deuxième mi-temps تعادل يا ربي، وعلاش ليه الربح يا رب. باش يشوتها، باش يشوتها، باش يشوتها، باش يشوتها direct. هاي هاي يا لز. شو كرة حنبعل، ريت وين حطها، جابها في المرأة، في الصحة جابها في المرأة. تسخن هاي، تسخن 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 راهي تسخن. يا ربي سهلة. يا رب يا ربي بونتو يا رب. Hors-jeu، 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 باش يزيد يرزينا في البونتو فيه. Hors-jeu. واه! ما فهمتش وقتاش باش يدخل attaquant، عنده الشواط وعنده اتاكونات اخرين، انا ما فهمتش انا وقتاش باش يدخل اتاكونات. غريبة والله. Genre de match يا عنده gardien كاسح التالي، معناها فهمت باش تشدوا، معناها ينحي لك كرة اثنين. شنو الشامخ اليوم؟ حتى شيء. C'est quoi la différence qu'il a fait الشامخ اليوم؟ حتى différence. هادي ها مازال، ها مازال يزيدونا، ربي توصل. وقاعد عادي يتحسن في الفيديو اكثر من على فرحه ولا لعبه مزيانه. هكا هذيك هي تلك حدود الله. entraîneur حموم، جوارات حموم، gardien حموم. مش مازلت باش تحكي حتى باش تكمل ال vlog، ما عادش فما énergie باش تكمل ال vlog باش تكمل. باش تحكي على خمسة هذيك ما تحكي. شوفوكم في vlog اخر، ما عندي ما نقول. كثر الهم يضحك. حسيت عبيد جاية مديبلاسيا من اخر الدنيا باش تفرح، باش تحسك الاحساس نتاع الفرحة نتاع شوية ريحه ال qualification. 5-5، 5 مع بلجيكا، 5 مع السويد.